السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم يا حبايبي حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هعمل لكم فيديو جديد ووصفة جديدة. ديت فراخ بلدي، هوريكم احلى شوربة تاكلوها من ايدي ان شاء الله. هنا على النار حطينا الحلة، البصلاية سليمة عشان احنا بنحبوها ناكلها. معاكي حلة كده على النار وتنزل بيها كده على النار. معانا التوابل بتاعتنا، فلفل وملح وقرفة وحبيتين حبهان. مش بنحب الحبهان كتير قوي، ولا بنحب الورق اللورا في شوربة الفراخ الفلاح. عشان شوربة الفراخ الفلاح احنا عايزين ناخده الدهن اللي فيها والطعم اللي فيه، لكن ورق اللورا بيكسر الدهون اللي في اللحم. احنا بكده بنشوح الفرخة. ان شاء الله هتشربي احلى شوربة. احنا كده بنقلبها. انا مش بسلق اللحمه، احط ميه تغلي واحط فيها اللحمه كده، مش بنحبها مسلوقه. اللي بتتعمل كده اللحمه الحمراء، اللحمه الجزاري، لكن ديت فراخ بلدي. كده هنحط عليها عصير الطماطم، ونسيبها تتشوح هي والطماطم مع بعض، وهنرجع لكم تاني. وان شاء الله هتشربوا احلى شوربة باذن الله. بس تابعوا معايا الخطوات والفيديو، ما تجرهوش، وان شاء الله هتدوقوا احلى فراخ عمركم في حياتكم ما اكلتوها. بس تابعوا معانا كل الخطوات واعملوها بالطريقة اللي انا بقول لكم عليها ديت، مش هتندموا. وبكده يا حبايبي زي ما انتوا شايفين كده الفرخة بتتشوح مع الطماطم وبدأت تتسبك اهيت. هننزل عليها بقى بالمية، مية ساقعة من الحنفية، مش مية بتغلي ولا حاجة. شوف اللون بتاعها بقى جميل ازاي، احنا بنحبوها حمرا كده. شفت لما شوحت مع الطماطم مع البصلة مع الفلفل مع القرفة مع الحبهان مع الملح، بقى اللون عامل ازاي جميل. تابعوا معايا. شايفين وهي بتغلي اهي، هي كده لسه بدأت تغلي. هنسيبها تغلي غلوة او اتنين ونهدي عليها، وهنعمل جنب الفرخة ديت شوية رز بشعرية. تابعوا معانا الفيديو وان شاء الله هتدوقوا احلى شوربة. هنعمل مع بعض شوية الشعرية. حطينا شوية زيت كده على النار، معلش بقى، معلش سامحوني، انا ايد بتصور وايد بتشتغل، وكمان الانبوبة بتشطب، فالدنيا بايظة خلاص والله. كده احنا حمرنا الشعرية، هننزل بها على الشوكة بس. هنقلبه كده يتغلف مع بعضه، وبعدين نحط عليه المية، وبكده يبقى الرز بتاعنا خلص. كده يا حبايبي يا حلوين الشكل النهائي اهو. شايفين الشوربة بتاعتنا جميلة ازاي،
واللحمة بتاعتنا جميلة ازاي. بألف هنا، اتفضلوا معانا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.